السلام عليكم لي زامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جمعة مباركة. اليوم ان شاء الله غنكمل معكم لا فيديو ديال من بعد ليفغي دو فامي. عارفه راسي تعطلت عليكم، كنعتذر، مي حتى جيت ندير المونتاج لا فيديو لقيت بها بزاف د الحوايج ما نسيتهم، ما كنتش قلتهم، دونك اضطريت نعاود لا فيديو باش نوضح لكم كلشي، حيت هاد ليطاب صعيبه شويه وفيها لي نوفوتي. يعني من شهر جوج وانا من الناس اللي شملهم الجديد، ما بقاش يعني بحال داكشي اللي كنلقاو في لي سيت، دوك لي فورمولير د لوفي وهذا كلشي تبدل. دونك حاولت نبسط لكم الامور باش تفهموها، حيت شي شويه صعيبه. غادي نبدا لكم بلا ليست نتاع لي بابي اللي خصكم تجمعوا، ومن بعد غادي نقول لكم الطريقه باش تسجلوا في لو سيت فرانس فيزا، ومن بعد الطريقه باش تسجلوا في التي ال اس كونتاكت نتاع المدينه اللي قريبه لكم اللي خصكم تدفعوا فيها الوراق ديالكم. وغادي نبداو باول خطوه. دونك بالنسبه للورقات، كيف ما قلت لكم، اول حاجه اللي مهمه هي لي ليفغي دو فامي. لي ليفغي دو فامي غالبا تيدوزو 2 موا اي دمي حتى ل 3 موا، يعني شهرين ونص 3 شهور تيوصلك لو ليفغي دو فامي. وكتوصلك معاه واحد الورقه سميتها لاكت دو ترانسكريبسيون في اكت دو مارياج، وهي لا ترانسكريبسيون ديال لو مارياج، يعني بان لو مارياج ديالك ما بقاش معروف غير في المغرب، وانما رجع معروف حتى معترف به زعما حتى في فرنسا، يعني مزوجين حتى في فرنسا. كيصيفطوا لك هاد لو ليفري وتيصيفطوا لك شي 3 ديال لي كوبي ديال لا ترانسكريبسيون معاه. دونك غادي ياخذهم لو كونجوان فرونسي وغادي يديرهم في واحد لونفلوب. غادي يدير معاهم السيرتيفيكا د ناسيوناليتي ديالو و فوتوكوبي ديال لا كارت ديدونتيتي، ويدير جوستيفيكاتيف دو دوميسيل كما قلت لكم من قبل، شهاده السكنه الا ما عندوش، يعني ما عندوش الورقه ديال الضو ولا ديال الغاز ولا شي حاجه من اللي بسميتو وساكن مع الوالدين ديالو، يديروا له لاتيستاسيون ديبرجمون. ويكتب لك اون لتر. هذه غادي نخلي لكم ليكزومبلير مكتوب بيديه، غنخلي لكم لا فوتو فاش ندير المونتاج. تيكتب لك واحد الورقه بيديه وكيسميها بانه بغى الزوجه ديالو تلتحق به. هذه هي الورقه، تكون مكتوبه باليد كنأكد، يعني تكون مانuscrite، ماشي يكتبها في البيسي ويامبريميها، ولا تكون مكتوبه بيديه. ويصيفط كوبي انتغرال ديالو، و كوبي انتغرال بيان سور تكون جديده، ماشي اللي ما كانتش فيها لا مونسيون مارجينال، تكون فيها تيقولوا بانكم تزوجتوا هذا. و فوتوكوبي ديال الباسبور ديالو بلي باج ديال لي زانفورماسيون و لي باج ديال لي رونتري و لي سورتي. هادشي بالنسبه لو كونجوان فرونسي. بالنسبه للمغربيه خاصها توجد ليهم الباسبور بيان سور، حيت غادي ياخذوه باش يتبعوا ليها فيه الفيزا. دير معاه دي فوتوكوبي نتاع لي زونطري و لي سورتي الا كاينين عندها حتى هي في الباسبور ديالها ولا باج لي زانفورماسيون. دير دي فوتو ديدونتيتي اللي صالحين الفيزا، يعني فاش تمشي للمصور تاكد عليه، لان خاصها تكون محترمه لي نورم. سينو حتى ولا ما احترماتش لي نورم، وحتى ولا احترماتهم، الا كانوا باغيين يدخلوا شويه الفلوس لاكاس غياخذوا لك 50 درهم ولا 60 درهم باش يعاودوا لك التصاور عندهم في التي ال اس كونتاكت. دونك يعني هاد القضيه التصاور ما تهزيلاش لهم بزاف، عولي غيقدو يعاودوا لك التصاور الا ما عجبوهمش. و كوبي انتغرال ديالها حتى هي تاخذها معها احتياطي، يقدو ياخذوها يقدو ما ياخذوهاش، المهم ضروري من الاحسن تاخذوا الورقات ديالكم كاملين اللي ممكن يطلبوهم لكم، باش ماشي حتى توصلوا ويعاودوا يقول لكم خذوا رونديفو واحد اخر وكرييو ان اوتر كونط، حيت هادشي ماشي فيه غير الرونديفو، القضيه شي شويه صعيبه. دونك من الاحسن تاخذ حتى لا كوبي انتغرال. ودابا غتاخذ لو فورمولير اللي غتصاوب في فرانس فيزا، و لو ريسيبيسي اللي غيصيفطوا ليها في لا بواط ميل ديالها، و لا كونفوكاسيون في تي ال اس كونتاكت، و لو بري بايمون ديال الوفا كاش اللي كدير من بعد، حتى هو كيعطيو لها واحد الورقه باش تبين بانها خلصات. المهم هادشي كله، هاد لي 3 زيتاب التواله نتاع لي فورمولير وهذا غادي نقولهم لكم يعني بلوس ديكسبليكاسيون باش تفهموا شنو خصكم ديروا، حيت شي شويه صعاب. انا غنوريكم في البيسي يعني فين غادي تمشيو وهذا باش نسهل عليكم شي شويه القضيه. دونك هذا هو لو سيت france-visa.gouv.fr. غنخلي لكم بيان سور لو لين في لا بار دانفو. كتجيو لهاد لو سيت، كتلقاو هنا 3 روبريك، كتجيو لفونيغ اون فرانس بور، كاينين 4 روبريك، كتجيو لا 4 اللي فيها موتيف فاميليال،
وكتجيو الفامي دو فرونسي. من بعد هنا كاينين 4 روبريك كتختاروا الاولى اللي فيها كونجوان دو فرونسي، وكيسولوكم واش بغيتو فيزا اللي كتفوت اللي قل من 90 جوغ يعني من 3 شهور ولا اللي كتر. بيان سور نتوما غتختاروا اللي كتر، راه ما غاديش تمشيو 3 شهور وترجعوا. غادي تختاروا هنا كاينه كونسلتي لاسيستون فيزا. هاد لاسيستون فيزا اللي كاينه هنا هي علاش غتكليكيو، غادي يعطيوكم هاد لاباج. في هاد لاباج غادي تختاروا لا ناسيوناليتي، قلبوا على ماروكان. êtes-vous conjoint de français غديروا oui، وغديروا لاج. من بعد داير لكم lieu de résidence et le dépôt de la demande. فين غادي تحطوا لا demande؟ بيان سور في المغرب. destination principale du séjour ديروا اختاروا بعدا لو تيب دو فيزا دوموندي باش ما دونك لون سيجور. عاد نجيو لهنا بيان سور سبقوا لو تيب دو فيزا، عاد اجيو لا ديستيناسيون فرانس متروبوليتان. او نو. ومن بعد كتكملوا لا ليست. هنا دوكيومون دو فواياج بيان سور ماروك هو اللي يعطيكم زعما لو باسبور. وهنا لو دوكيومون كتختاروا باسبور اوردينير. هنا كاين دبلوماتيك دو سيرفيس داكشي. المهم راه ما غاديش يكون عندكم نتوما شي واحد من هاد لي باسبور، ما كنظنش يعني كيكون لي باسبور لوردينير العادي هو اللي كنديروا. بعد كنديروا فيريفيي. سيعطيونا اون دوزيام باج فيها لي زانفورماسيون اللي دخلنا في الاول، هما كلهم هنا ماروكان كلشي. وكيزيدوا يسولوكم دي كيسيون وحدين اخرين باش كيزيدوهم على هادوك. فوتر بروجي هنا غديروا انستالاسيون فاميليال او بريفي، وغديروا ماجور بيان سور. راكم من غير الا كانت لا ماروكان اللي غدير لا دوموند باقا مينور غتدير مينور. المهم ماجور. motif principal du séjour conjoint de français هايدي هنا، وغتعاودوا ديروا فيريفي. كيزيدوا هادوك لي زانفورماسيون، تعطيكم لا ليست ا فورنير ديال لي دوكيومون. خلاص ماشي ما كيعطيكمش كلشي، المهم انا راه قلت لكم لي دوكيومون كاملين بالتدقيق، يعني ما ناقص والو من داكشي اللي خاص لا ليست كلها. وهنا دايرين لكم بان لو مونطون كيتي وهذا 0 اورو. مهم كديروا سيزير دوموند اون ليني. هنا باش كديروا كريي ان كونط. المهم كتدخلوا لو نون لو برينون و لادريس ديالكم، وكتعاودوها هنا لادريس الكترونيك كتعاودوها دو فوا، ولا لونغ اللي بغيتو يعني تدخلوا بها المعلومات ديالكم باش ديروا لا دوموند ديال الفيزا. ومن بعد كتدخلوا لي كاركتير اللي كاينين هنا باش يعرفوكم ماشي روبو، وكديروا كريي ان كونط. انا ما يصلحليش بيان سور ندير هاد ليتاب، حيت الا مشيت درت لا كرياسيون ديال ان كونط غادي يصيفطوا لي شي وراق وداكشي. المهم غادي نوريكم، غنرجع لا بواط ميل ديالي وغادي نوريكم من بعد فاش غتدخلوا لي زانفورماسيون ديالكم. غنوريكم بعدا بحال شي قدو يعطيكم يعني لو فورمولير بشحال هادي كانوا كيعطيوه لكم تعمروه بيديكم. دابا فاش غادي تدخلوا لهاد لو سيت راه نفس لو فورمولير، غير هما اللي كيعاونوكم باش تعمروه. كيطرحوا عليكم دي كيسيون بحال هادو اللي جاوبنا عليهم من قبل، يعني السميه ولو باسبور واش اوردينير ولا لا، ولو موتيف فاميليال ديما. المهم بداو تقلبوا نتوما عائله ديك كونجوان دو فرونسي، موتيف في فاميليال اي بريفي. المهم غتبقاو عاقلين غير على هادو، هادشي هو اللي كيسولوا. ولي كيسيون الاخرين راه غير على لي زانفورماسيون بيرسونيل ديالكم، غير السميه الكنيه لادريس عند من غتمشيو. الا غتمشيو عند الزوج ديالكم غتقولوا لادريس ديالو، حيت كيسولوكم واش فاش غتوصلوا هو اللي غيتكلف المهم دي كيسيون بحال هكا. انا نقلب على لو فورمولير اللي كنا كنعمرو بيدينا وغنوري لكم راه نفس لي كيسيون، ونحاول
يعني نقول لكم شنو الاجابات اللي تجاوبوا في الحوايج اللي صعابين شويه. دونك لو فورمولير هو هذا، غير نتوما غادي تعمروه بيان سور، غادي تكون الوسيط بيناتكم وبين هاد لو فورمولير هو لو سيت، حيت غاديو يطرحوا عليكم دي كيستيون وانتوما كتدخلوا لي زانفورماسيون هما كيزيدوهم في لو فورمولير حتى كيخرج كامل في التالي. المهم غير ردوا البال، انا نقول لكم زعما نحاول نعمرو معكم غير بالزربه باش تعرفوا شنو تكتبوا. بيان سور لو نون غادي ديري لو نون جديد ديالك ديال الزوج ديالك، لو نون دو فامي اونتيريور غديري الكنيه ديالك قبل ما تزوجي، و لو برينون، و ديري لا دات دو نيسونس، لو ليو دو نيسونس و لو بيي غادي ديري المدينه و البلاد و لا ناسيوناليتي ديالك. واذا كانت عندك اون ناسيوناليتي لي من قبل ما كانتش مغربيه يعني غادي ديري لهم اللي كانت عندك من قبل، وغديري الجنس و ليتا سيفيل ديالك غديري بيان سور ماريي. و بور لي مينور غادي يديروا السميه والكنيه ولا دغيس نتاع ولي الامر ديالهم، و النيميرو ناسيونال ديدونتيتي ديال لا كارت ديدونتيتي ديالك، و لو تيب دو دوكيومون دو فواياج كيف ما قلت لكم من قبل اوردينير، ها هي دي في لاكاز الثالثه، و لو نيميرو ديال الباسبور راه كيكون كلشي مكتوب في الباسبور، ديروا النيميرو ديالو و لا دات فوقاش عطاوه لكم، و لا دات ديكسبيراسيون هي فوقاش غادي يتقادا، و ديليفري باغ كديروا لا كومون ولا المهم اللي عطاو فين العماله ولا فين خديتوه، و لادريس ديال لو دوميسيل ديالك فين ساكنه، l'adresse électronique ou le numéro de téléphone. Ou en cas de résidence dans un pays autre que celui de la nationalité actuelle. إلا كنتو ساكنين في شي بلاد اخرى من غير هذيك اللي عندكم، بحال دابا مغربيه ولكن ساكنه في بلاصه اخرى، غادي ديري نيميرو دو تيتر دو سيجور وهذاك الشيء الاخر المهم طالبين. او اكتيفيتي بروفيسيونيل اكطويل، الا كنتي اتيديونت غديري اتيديونت، ولا الا كنتي كتخدمي في شي حاجه غتكتبيها لهم. المهم لومبلويور ديالك. ou pour les étudiants غديري l'établissement ديال l'enseignement، فين كنتي كتقراي، اش من فاكولتي ولا اش من ايكول ولا المهم تديريها لهم تما. ou je sollicite un visa pour le motif suivant. كاينين بزاف ديال لي موتيف، كاينين 6 7 كاينين 10 ديال لي موتيف، انتي غادي ديري ليهم établissement familial. ها هي دي هنايا بلاصه établissement familial. من بعد nom adresse courriel et numéro de téléphone en France de l'employeur. هادي الا كنتي غتمشي باش تخدمي غديري لهم البلاصه شكون هو لومبلويور داكشي عندما تمشي تخدمي، ولا الا كنتي غتمشي غير توريزم تنظن غادي ديري لهم لو لادريس نتاع لو ممبر دو فامي انفيتون، يعني اللي كي انفيتيك. ما هادشي اللي كنظن، انا كنراجع مزيان باش ما نقول لكمش لي بيتيز. المهم هنايا ما تديروا ايتابليسمون فاميليال ماشي مارياج، نتوما راكم ديجا ماريي، مشيو تخطئوا في هذه ديال quelle sera votre adresse en France pendant votre séjour. كديروا لادريس اللي غتمشيو ليها نتاع الزوج ديالكم اللي غترجع من بعد لادريس ديالكم حتى نتوما، ou la date d'entrée prévue sur le territoire de la France. المهم هنا هاد لا كيسيون الا كنتو شاريين لي بيي من قبل جاوبوا، ما كانوش عندكم ما تجاوبوش، ما كاينش لاش ديروا شي حاجه غير منكم لراسكم. فهاد لا كيسيون تاع واش فوقاش لا دات بريفو اللي غادي تدخلوا فيها لو تيريتوار دو لا فرانس، عندكم الجواب ديروه، ما كاينش ما ديروش. durée prévue du séjour sur le territoire غديروا supérieur à un an. Si vous comptez effectuer ce séjour avec des membres de votre famille, veuillez indiquer. هنا بحال ما كانت بحال دابا الام ديالك غترافقك في المشيه الاولى ولا هذا، كتدخلوا اون جروب يعني التي ال اس كونتاكت ولا، دونك تديري شكون اللي غادي يمشي معاك، كتزيدي هذه انفورماسيون او كا او كان يمشي معاك شي حد. و quels seront vos moyens d'existence en France. هنا غادي ديري بان هما لي مويان ديال لو ماري ديالك حتى تلقاي لو طرافاي. المهم راه كيعطيوكم يمكن كيعطيوكم الاجوبه، حيت لو سيت دابا كيعاون، ما غاديش تعمروا غير نتوما بيديكم. هنا كيسولوا هذيك سخيفو تيتولير دون بورس بالنسبه لي زيتيديون، يعني نتوما ما غاديش تجاوبوا عليها.
وما غاديش تجاوبوا حتى على كيسيون اللي من بعدها نتاع سي وي انديكي لو نون لادريس وهذا ديال اي لو مونطون دو لا بورس. هادشي ما عندكم نتوما ما علاش تجاوبوا عليه. سخي فو بريز اون شارج بار اون او بليزيور بيرسون اون فرانس. غادي ديروا با وي، غادي ديروا وي، حيت راه لو ماري ديالكم هو اللي غادي يكون غيدير لا بريز اون شارج ديالكم. دونك غديروا لو نون ديالو، غديروا سميتو كامله ولا ناسيوناليتي و لادريس و التليفون ديالو. هذيك كاليتي ما عرفتش شنو، ما عرفتش كاليتي. المهم نتوما غديروا ناسيوناليتي و لادريس، وراه لو سيت كيف ما قلت لكم كيعاونكم في لي انفورماسيون. واش عندكم دي مونبر دو فامي ريزيدون فرنسا، غادي ديروا السميه ديالهم الا قريب لكم شي حد في العائله، يعني ماشي شي ريحه الشحمه في شقر شي حد اللي قريب لكم غديروا سميتو والعنوان ديالو هذا فين كاين. وإلا كنتو ديجا جلستو في فرنسا يعني 3 موا ولا اكثر من 3 موا، المهم هادشي اللي دايرين في لا كيسيون غديروا وي، وغادي ديروا شنو هو الموتيف علاش مشيتو، يعني واش توريزم ولا هذا، وغادي ديروا لهم لا دات فاش مشيتو و اش من ادريس لاش مشيتو. الا مشيتو لشي اوتيل ديروا السميه ديال الاوتيل، ولا مشيتو عند شي حد غادي ديروا السميه ديال داك الواحد ولا ادريس. المهم وهنايا لو ليو ولا دات فاش عمرتو لي فورمولير ديالكم ولا سيناتور. وبالنسبه لي مينور لو توتور هو اللي كيدير لا سيناتور حتى هو ديالو. ايوا هادشي اللي كاين بالنسبه لو فورمولير هذا. غادي يعاونكم لو سيت باش تعمروه. ودابا غادي نوريكم وي غنوريكم ليطاب ديال تي ال اس كونتاكت اشنو غادي ديروا من بعد فاش تعمروا هاد لو فورمولير. هنا بيان سور فاش كديروا لانسكريبسيون في لو سيت كيصيفطوا لكم هنايا في لا بواط ميل ديالكم واحد لا كونفيرماسيون، وكيصيفطوا لكم واحد لو لين كتبركوا عليه باش كديروا لا كونفيرماسيون ديالكم ديال لادريس ميل. وكيف ما كتشوفوا هنا كاينه جوج على جوج، يعني راه لاباج الثانيه. انا نوريكم لاباج الاولى اللي كيصيفطوا لكم شنو فيها. لاباج الاولى فيها هكا كرياسيون دو فوتر كونت، وكيصيفطوا لكم فيها واحد لو مود باس بروفيزوار كتدخلوه، وفي لا بروميير كونيكسيون كيخصكم تبدلوه، ما تخليوهش يبقى هو غادي تبدلوه، غتختاروا لي كاركتير اللي بغيتو نتوما، وبيان سور غتسجلوا لادريس ميل و لي مود باس ديالكم تاع هادشي كامل اللي غتخدموا فيه. من الاحسن ديروا واحد لو كارني ولا بقاو تسجلوهم باش ما تنساوهمش. دونك اون فوا غادي تعمروا لو فورمولير غادي يعطيوكم بواحد ليكون بانكم بامكانكم تامبريميو هذا. غادي تامبريميو لو فورمولير ديالكم ولو ريسيبيسي اللي غادي يعطيوكم، يعني كيكونوا مبينين لكم شنو هو اللي خصكم تامبريميو. ومن بعد كتجي ليطاب ديال لانسكريبسيون في تي ال اس كونتاكت اللي قريبه لكم، يعني البلاصه فين غادي تدفعوا الوريقات ديالكم على قبل الفيزا القريبه للمدينه ديالكم. نتوما غادي تدخلوا لو سيت، انا غنوريه لكم، وغتختاروا اقرب بلاصه لكم، يعني غتبان لكم ماشي نتوما ساكنين في قرابين للرباط وتمشيو لفاس ولا. المهم حاولوا تشوفوا اللي قريب عليكم. دونك هنايا كي كتشوفوا اون فوا غادي تدخلوا جوجل ولا غادي تكتبوا تي ال اس كونتاكت غادي يخرجوا لكم لاباج الاولى. وبيان سور حددوا ديروا تي ال اس كونتاكت ماروك، راه كاينين في البلايص كاملين باش ما يدوخوكمش. وغتلقاو بزاف ديال لي سونتر كيف ما دايرين هما سيليكسيوني فوتر سونتر على قبل لو ليو دو ريزيدونس اللي قريب لكم. كاينه اكادير، كازا، فاس، مراكش، وجده، الرباط وطنجة. نتوما غتختاروا اقرب بلاصه لكم. باغ اكزومبل فاس، دير لكم لادريس و لوغير نتاع l'ouverture, processus de demande de visa, voici les étapes obligatoires. هادي ديال الفيزا شنغن بيان سور. المهم نتوما شنو هو اللي كديروا، كتجيو سو كونيكتي هنايا بعدا s'enregistrer. je ne suis pas un robot. كيعطيكم هاد اللعيبات هادو. sélectionnez cheminer suivant passage piéton. oh là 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 là. Voilà, c'est bon. On a بعد كيعطيوكم créer votre compte TLS contact. صافي كديروا لادريس ميل ديالكم تكونفيرميو ولا تعاودوا تكونفيرميوها، كديروا لو مود باس. وكيف ما قلت لكم حطوا كارني قدامكم باش ما تدوخوش. المود باس نتاع فيزا فرانس فيزا ما تخلطوش مع ديال تي ال اس كونتاكت، وبقاو عاقلين على كل واحد. فاش كتدخلوهم كديروا كريي ان كونط. المهم بعد راه كيعطيوكم
كيعطيوكم تختاروا النوعيه ديال الفيزا اللي بغيتو وهذا، وكتاخدوا لو رونديفو. و اون فوا كتكملوا لونجسترمون ديالكم في لو سيت، كيصيفطوا لكم واحد لو ميل تيقولوا لكم بان لا بروسيدور بيان سور تبدلات وداكشي، بان الراس عنده علاقه مع لو سيت فرانس فيزا. المهم كيصيفطوا لكم هادشي، كيقول لكم بغيتو معلومات اكثر غتدخلوا لو سيت فرانس فيزا، راهم ليا بجوج. المهم اون فوا غادي تساليو من هاد ليطاب، وهنا كيعاودوا يصيفطوا لكم واحد لو ميل واحد اخر. هنا درقت بحيث كاين الاسم وداكشي ديالي. المهم كيصيفطوا لكم واحد لو ميل بحال هكا وفيه لو لين، وتيقولوا لكم الا كنتو مازال ما سوبريم ما امبريمي الا كنتو مازال ما امبريميتوش لو فورمولير ديالكم لو ريسيبيسي من لو سيت نتاع فرانس فيزا، كيصيفطوا لكم لو لين باش تدخلوا تامبريميوه. حيت ضروري فاش غادي تمشيو التيليس كونتاكت غادي يطلبوا لكم مع الورق الاولى، يعني قبل ما يشوفوا الدوسيي اول حاجه كيطلبوا لكم هو الريسيبيسي والفورمولير اللي عمرتو و لا كونفوكاسيون ديال لو رونديفو اللي غيصيفطوا لكم. و دونك اون فوا كديروا لو كونت ديالكم تي ال اس كونتاكت، كيعطيكم واحد لو طابلو كبير وفيه لي دات و لي جور اللي ممكن تختاروا فيهم لي رونديفو ديالكم، وانتم كتشوفوا لو شوا على حساب شنو اللي والمكم، كتختاروا لا دات. ومن بعد هما كيصيفطوا لكم كيصيفطوا لكم في لابواط ميل ديالكم لا كونفوكاسيون، كتامبريميوها. وهذيك ديك لا كونفوكاسيون تيكون فيها واحد الاي دي سميتو ايدونتيفيكاسيون شي لعبه. المهم داك ايدي كتكون مكتوبه وفيها واحد الرقم، هذاك الرقم غادي المهم ديك الورقه كلها غتديوها معكم وغتمشيو للوفا كاش وغادي تخلصوا. شحال ما عقلتش بالضبط شحال كيخلصوا، شي 6000 ريال يمكن. المهم نتوما فاش تمشيو للوفا كاش راه غادي يقول لكم باش كتخلصوا لو سيرفيس ديال تي ال اس كونتاكت. الفيزا راه فابور، يعني ما كتخلصوا عليها والو في هذه الحاله، في هذه الحاله بالضبط نتاع الزواج باجنبي. مي هما لو سيرفيس ديالهم بما انهم يديروا لا سيزي نتاع كيشوفوا الوراق ديالكم ولي دوسيي وهذا، كيخصهم يتخلصوا على ديك الخدمه. كتمشيو للوفا كاش، فهادشي كنقول لكم فاش غتمشيو للوفا كاش 3 جور ماكسيموم من بعد ما خديتو لو رونديفو. ما تعطلوش، الا فتو 72 ساعه غادي خصكم تعاودوا تكريو كونط واحد اخر وتشدوا رونديفو واحد اخر. دونك من الاحسن تكونوا متاكدين وراكم مجموعين، ديروا ليطاب الاولى نتاع فرانس فيزا، ليطاب الثانيه تاع ال اس كونتاكت، تختاروا لو رونديفو ديالكم وتمشيو من بعد تديو لا كونفوكاسيون اللي فيها داك ليدي وتمشيو للوفا كاش. غادي يشوفوا هما راه كيعرفوا بيان سور فين غيلقاو لو نيميرو وداكشي، وغادي يقولوا لكم شحال تخلصوا. المهم ديو معكم واحد 400 درهم، حيت ما عقلتش يمكن 300 درهم واش يصرف. المهم نتوما ديو معكم 400 درهم وصافي. غادي يعطيوكم من بعد غادي يصيفطوا لكم صحاب تي ال اس كونتاكت بان راه كونفيرمي لو رونديفو ديالكم كونفيرمي، حيت كيكون وصل لهم الخلاص. وكاين دي كا اللي شفتهم كيوصلوا لتي ال اس كونتاكت وفراسهم هما بانهم خلصوا كلشي، نتوما احتفظوا على الورقه باش خلصتوا، لان ممكن حتى توصلوا تما ويقول لكم حنا مازال ما دخلنا والو للكونت ديالنا. يعني هذه مشكله الصراحه شفتها، وتيكون مسكين لو دوموندور ديال الفيزا ما داير لا بيديه لا برجليه، مخلص ولكن ما دازوش الفلوس للكونت ديال تيليس كونتاكت وكيصدق هو. يعني من الاحسن نتوما النهار اللي من بعد لو رونديفو ما تسناوش حتى النهار الثالث التالي، كيقولوا لكم هما 72 ساعه، نتوما من 24 ساعه يعني درتوا لا دوموند اليوم، غدا في الصباح سيروا قضيو الغرض في وفاكاش باش يكون الوقت باش يدوز لهم كلشي للكونت. دونك فوالا اون فوا كتصاوبوا الورقات ديالكم تخلصوا في وفاكاش وكلشي، كيوصلكم واحد لو ميساج enfin واحد الميل تيقول لكم votre rendez-vous au centre de collecte des demandes de visa TLS contact est confirmé pour وكيكتبوا لكم لا دات. صافي كيكتبوا لكم لا دات اللي اختاريتو فيها لو رونديفو ديالكم. صافي من بعد غير راجعوا ورقاتكم اللي غتديو لي سيناتور، ما ردوا لهم البال يكون كلشي لي فورمولير سانيينهم ودايرين لي دات وكلشي، والورقات تكون فوتوكوبي ويكونوا الاصليين. صافي كتمشيو لو رونديفو ديالكم. بيان سور تيقترحوا عليكم كاينين جوج لي سيرفيس في تيليس كونتاكت، كيقول لكم واش بغيتو سيرفيس ستاندار ولا بريميوم. الفرق بيناتهم في هذه الحاله بما ان ماشي فيزا ديال توريستيك ولا شي حاجه، الفرق الوحيد هو
الا بغيتي دير فوتوكوبي ولا ما كيقولوكش سير تخرج تدير فوتوكوبي، ولا خلصنا 10 دراهم من الورقه راه بغيتي نديرو لك فوتوكوبي، وإلا التصويره ما عجباتهمش كيعاودوها لك فابور. المهم كلشي فابور، مي كتخلص 6000 ريال من الدخله. يعني كنت ديجا عندي فكره على لو سيرفيس ديالهم. ما كنتش معوله الصراحه ندير لو سيرفيس بريميوم، مي فاش مشيت خلاص تزرب عليكم، راه الماركتينغ عندهم خدامين غير ضروري خصهم يقنعوا لو كليون. قالت لي راه الاغلبيه نتاع الناس اللي كيجيو في لو كا ديالك زعما كونجوان دو فرونسي كيبغيو لو سيرفيس بريميوم، تيكونوا مرتاحين اكثر وكيكونوا لي سيرفيس كثر وداكشي. المهم انا واخا كانت عندي ليدي وكنت ناويه نمشي وما نديرش داك لو سيرفيس، قلت اوكا او كانت خاصني شي ورقه ولا شي حاجه يبغيو يصعبوا معايا الامور، اللهم نخلص لو سيرفيس حسن ما نعاود نرجع مره اخرى عاوتاني. ساعه مشيت الحمد لله دازت الامور مزيان، صافي كيقترحوا عليكم كما قلت لكم لو سيرفيس، والفرق الاخر هو كيحطوا لكم بتي بان والعصير والماء. صافي من غير هذا الشيء حتى من لا فوتو الصراحه فاش ديتها، يعني ديت لا فوتو انا مقتنعاش بها، كنقول غالبا غادي يقولوا لي خصني نعاودها، ساعه ما قالوا لي والو. و وقع لي نفس المشكل اللي كنت قلت لكم من قبل ديال السيرتيفيكات ناسيوناليتي، ردوا ليها البالي ديتوها خداوها. انا قلت غادي فاش يردوا لي الباسبور كيردوك معاه لي زوريجينو بحال هكا، اللي يعني بحال هاد السيرتيفيكات ناسيوناليتي وهاد الورقات اللي كيتعطاو مره واحده. ساعه فاش رجع لي الباسبور ديالي فيه الفيزا، ولكن ما رجعوليش للوراق، اللي ما رجعتليش سيرتيفيكات ناسيوناليتي وما رجعليش هذاك ديال الترانسكريبسيون. من بعد عرفت بان ديال الترانسكريبسيون كياخذوا لا كوبي اوريجينال، مي سيرتيفيكات ناسيوناليتي قالت لي انت كان عليك تردي البال عاوتاني اون دوزيام فوا. دونك فاش خديت الفيزا عند هذيك اللي كتعطيك يعني غير في لا ريسبسيون فاش كيردوا لي باسبور، عطاتني واحد الورقه قالت لي عمريها وانا غندير لا دوموند. صافي سنيت ديك الورقه وكتصيفطها هي فواحد لونفلوب للقنصليه الفرنسيه، وكيعاودوا يراجعوا لك الدوسي ديالك وكيجبدوا ديك الورقه اللي نسيتي عندهم وكيصيفطوها لك. دونك اضطريت نعاود نرجع عندهم اون دوزيام فوا باش نريكوبيري سيرتيفيكات ناسيوناليتي ديالي. دونك اون فوا تدخلوا كيديروا لكم لو تريتمون ديال لو دوسيي ديالكم، كيشوفوا واش كلشي كامل. من بعد كتمشيو ديروا لا بريز دونبرانت، كياخذوا لكم البصمات وهذا صافي، وكيعطيكم واحد الريكابيتولاتيف هو باش كترجعوا من بعد مع فوتوكوبي ديال لا كارت ديدونتيتي ديالكم باش تاخذوا الباسبور. بيان سور هادشي من بعد ما كيصيفطوا لكم لو ميساج في التليفون ديالكم، كيوصل لكم واحد الميساج بان صافي راه الباسبور ديالك واجد، خصك تمشي تريكوبيريه. انا كنت درت لا دوموند في الجمعه، جاوبوني في الاربع ديال لا سيمين اللي من بعد، يعني ما دوزوش بزاف. صافي مشيت خديت باسبور ديالي ولقيت الفيزا. حافظوا مزيان على الريكابيتولاتيف اللي غتديو معكم، وفي حاله تعذر عليكم انكم تمشيو نتوما تجيبوا الباسبور ديالكم، يعني تمشيو اون بيرسون، غادي تصيفطوا الا بغيتوا تصيفطوا شي واحد في لي بارون ديالكم، ولا ضروري كديروا لواحد الوكاله وكتسنيوها وكتعطيو له فوتوكوبي ديال لا كارت ديدونتيتي ديالكم، وكيديه هو الفوتوكوبي ديالو الاصليه وكيمشي يتكلف يجيب لكم الباسبور ديالكم. هذا الشيء هو اللي كاين في هاد ليطاب. ومن بعد ان شاء الله غادي نقول لكم ليطاب ديال لوفي، ما هضرت لكمش عليها دابا حيت التغيير اللي وقع هو لوفي ما بقاش ديك، يعني ديك الورقه اللي كانوا كيعطيو ديال كيطلبوها لكم مع الوريقات في الاول ديال لوفي باش تعمروها تعطيوها لهم، ومن بعد كانوا كيقولوا خصكم تمشيو لكازا العين برجا، الا عرفت السميه مزيان، عين برجا باش كديروا تحاليل وهذا عاد باش كتديهم معاكم. هادشي كله ما بقاش، يعني ما بقاش كيطلبوا الفورمولير ديال لوفي، ما بقى كينفع في والو. صافي كتدوزوا من هنا فاش كتبغيو تخرجوا من المغرب غير بالفيزا ديالكم، وحتى كتوصلوا لهنا عاد كديروا اجراءات اخرين باش لوفي من بعد كتكونيكتا معكم. المهم هذه غنخليها لكم في فيديو واحد اخر، لان كنظن لا فيديو ديال اليوم طويله ديجا، ما كاينش لاش نزيد نطولها اكثر. المهم نتمنى تكون لا فيديو فاتكم. الى عجبتكم لا فيديو ولي فيديو اللي من قبل خليو دي بوس بلو حيت ما كنلقاش بزاف ديال لي جيم. وإلا عجبكم لي زانفورماسيون ومازالين باغيين اكثر ديروا ابوني باش تبداو توصلوا بالجديد ديما. ونخليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.